صعب اننا نتغير صح. الحاجات اللي بتحصل لنا في الماضي بتأثر علينا بشكل كبير وبتغيرنا جامد. ممكن نكون مرينا بلحظات حلوة ونفضل فاكرينها طول العمر، بس مع مرور الزمن بننساها وممكن ما نفتكرهاش تاني بشكل كامل، او بنفتكرها بس مش بتفاصيلها. لكن الغريب ان الحاجات المسيئة او المواقف اللي بتمر علينا، زي مثلا موقف غدر من صديق يكون مقرب ليك، او اساءة من شخص ممكن تكون تعرفه او لا، الحاجات دي عمرك ما هتنساها. بس بطل قصتنا النهاردة قدر انه يتخطى او يحاول ينسى الموقف اللي حصل له زمان، وبدل ما يأثر فيه حاول انه يتعلم منه بعد ما مر بتجارب سيئة كشفت له حقيقة العالم المظلم، وان النجاح ما يبقاش على اللي بنبنيه في الماضي بل باللي بنعمله في المستقبل. اهلا بكم في فيديو جديد من قناة على الهامش. انا محمد ابراهيم وبقدم محتوى قصصي من تأليف صديقي البشمهندس كريم ابراهيم بن رضوان. النهاردة هنكمل رواية ما وراء الماضي الملعون. ندخل بالانترو ونكمل قصتنا مع بعض. في الفيديو اللي فات قلنا ان انس بعد نجاح المنظمة اسسها هو وسلمى نظم مؤتمر كبير يحكي فيه عن نجاحه، وبعد ما خلص المؤتمر رجع لمكتبه علشان يكمل شغل. اليوم ده انس كان قاعد لوحده في المكتب، وهو قاعد قرر انه يفتح كتاب يومياته القديم اللي كان بيكتبه وهو في السجن. انس فتح كتاب يومياته وهو بيقرأ فيه قرأ احدى الفقرات اللي كانت بتقول: هل يمكن ليوم أن أغفر لنفسي عما فعلت بهؤلاء الأشخاص الأبرياء؟ هل يمكن أن يكون هذا الطريق الذي اخترته كافيا لأعيد التوازن لما فعلت؟ هنا حس أنس إن في جزء في نفسه لسه ما وصلوش، جزء كده محتاج لمواجهة حقيقية من أعماقه. قرر إنه يزور مكان الحادثة اللي غيرت له حياته. لما وصل أنس للمكان وقف ساكت لأن المكان كان شكله متغير عن اللي فات، بس اللي حصل في المكان ده يا صديقي أنس عمره ما هينساه طول عمره. أنس غمض عينه وقعد يفكر في الليلة اللي حصل فيها الحادثة، وحس بالخوف والندم، بس برضه حس بحاجة تانية. قرر انه يواجه اللي حصل في ماضيه. وأنس كان واقف في المكان سمع صوت خطوات بسيطة بتقرب منه. أنس لما لف وشه لقى شخص غير متوقع واقف وراه، لقى سلمى واقفة وراه، كانت بتحمل هدوء اللي شاف فيه أنس دايما قوة، وقالت له: أنا عارفة إنك هتكون موجود هنا. أنا جيت كتير للمكان ده بعد وفاة والدي، كنت بدور على إجابة. لا أنس بصوت واطي: ولقيتيها؟ قالت له: لا، بس لقيت السلام، رغم إني مش عارفة برضه ليه حصل كده، بس أنا اتعلمت إن أعدي، ومش عشانك أنت بس، ده علشاني أنا كمان. الاتنين فضلوا ساكتين وباصين لبعض فترة طويلة، حسوا إن هما قفلوا دايرة كانت مفتوحة بقالها سنين. بعد مرور سنين بقت المنظمة اللي أسسها أنس وسلمى نموذج يحتذى به في جميع أنحاء العالم، نموذج عالمي يعني زي ما بنقول. توسعت فروعهم وشدت ناس كتير من مختلف الأفكار، وبدأت المدارس والجامعات بإدخال نموذج توعية عن العدالة الاجتماعية ومواجهة الأخطاء. وفي إحدى الفعاليات تم تكريم أنس كرمز للإصلاح الشخصي والمجتمعي. خلال كلمته قال: اللي اتعلمته إن الأخطاء ما تعرفناش. أنا شخص كان عايز يهرب من الماضي بتاعه، بس لقيت إن مواجهته هو الطريق الصح والوحيد عشان أكمل حياتي كبني آدم طبيعي مش معقد. وفي سنين أنس الأخيرة كتب كتاب بعنوان ما بعد الزواج. كان بيحكي في الكتاب ده قصته بالتفصيل، وإن إزاي الإنسان يتحول من شخص محطم وفاشل وفاضي إلى رمز من رموز الأمل. ونشر الكتاب وادى نسخة من الكتاب ده لسلمى ونسخة تانية لعم أشرف كإهداء يعني. وكتب في الإهداء ده: كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاع النهاردة. لو الفيديو عجبك متنساش تنزل تقولي تحت في الكومنتات. وشكرا على التفاعل اللي بشوفه منكم في الحلقات اللي فاتت، ويا ريت التفاعل ده يبقى اكتر واكتر في الحلقات الجاية. ولو انت مش مشترك في القناة فيا ريت تنزل تشترك في القناة، واستنى بارت 6 وباذن الله يكون البارت ده اخر بارت معانا في القصة. كان معاكم محمد ابراهيم، اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.